قال لك ما با شي نسيتي بدلتو. شوف راه يبان ولا سمحي لي. فهمتي ليا ضيف. شوف واضح. شوية مضبطه. Tu veux c'est quand même. لا مسحتها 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 باش تليفون. بدلو سينيالي. اش راح نديرو؟ خلي تجبر. كاينه واحدة جاية بعيد. هيا سلام البنات، هيا طلعونا ال live باش نعطيكم السلعة الجديدة. فيها كل شيء، فيها الصابو، فيها البالغينه، فيها الكشخه، فيها العباية، فيها كلش. هيا max de partage البنات. سيدي ربي يحفظك ويصحتك ان شاء الله حبيبتي، امين يا ربي. هيا طلعوا البنات باش نعطيكم، راه كاينه سلعه بزاف، يعني ماذا بكم تطلعوا باش تشوفوا كلش، باش ما نديروا لكمش نص اليوم ونص غدا، باش تشوفوا كلش، باش اللي راهم جايين يعرفوا علاش راهم جايين. هيا max de partage البنات. هيا سلام سلام. انا ثاني توحشتكم، يعني نتوما توحشتوني même انا توحشتكم. هيا نبداو بالعبايه ولا نبداو بالبالغينه ولا نبداو باي حاجة. المهم الكشخه راهي دخلت وراهي كاينه كمية كبيرة ثاني راهي زايدة داخله. اليوم نعطي لكم شوي، كي تدخلني الكمية الكبيرة نزيد نعطي لكم شوي. ام اياد ان شاء الله تكوني بخير. والله غير الحمد لله ça va، période تاع قريب عقبتها الناس الكل وانا فيها، تحسنت شوية خير من كنت. Bien sûr changement de climat bien sûr نمرضو. Même les cagoules راهم دخلوا البنات، كاين ال cagoule، كاين قوموا ب la dame كي تخش. تفضلي مدام، مرحبا بك، سلام والرحمة. روحي directe madame. عندكم تبانو نتوما. هيا نبداو لكم بالعبايه البنات ولا نبداو لكم ب les ballerines؟ عطيوني قبل البنات les ballerines نحيوهم علينا. شوفوا les ballerines راه نديروا live مسقم يرحم والديكم. كي نخلص bien sûr وراني نقول لكم نعاودكم دوك نقول لكم البوتيك وين جا اللي ما يعرفش يا مدام. شوفوا نبداو لكم ب les ballerines من 37 حتى ل 42 فيهم. شوفوا les modes، ما تعيطوش يرحم والديكم، خلينا نديروا live مليح. شوف زيدي هذه راهي فيها حتى ل 42، هذه راني زدت وفرتها لكم، راني جبتها وخلاصت وزدت وفرتها لكم. و bien sûr نقول لكم نعاود لكم كاين اللي فيها les talons كاين اللي ما فيهاش. شوفوا راهو بعيد live ولا يتبان السلعة. شوف راهو فيهم حتى ل 42. شوفوا موديل جديد زدت جبتو لكم، موديل يهبل يهبل، ها حتى ل 42. هذه déjà اللي راهي في يدي راهي 42. شوف فيها في ال doré وفيها في l'argenté. Bien sûr اللي يشتيو البينوارات واللي يشتيو ال ballerines هي اساس. لا شوف هذيك هو شوف شوف في l'argenté، ها موديل اخر في l'argenté، ها موديلات روعه، موديلات تاوع الهند البنات. هادو كما عودتكم راهم تاوع الهند، مخدومين بالحرج الحر وحاجه يعني ما تحول ما والو. شوفوا كاين الصابو هذا هو وال sac تاعو، راني جبته وخلاص، وزاد عندي commande عليه وزاد جبته. شوف هام des modèles magnifiques، راهو في ال 42 ثاني، يلبس 39، 40، 42. هادو ما جبتش فيهم les pointures، ما نقعدوش نكوبيو في ال live على الناس. هام هادو راهم تاوع الهند البنات. ها شوفوا دار السمش ماشي ضاربين les rayons فيها. شوف هاي زيدوا عطيوني الخمارات bien sûr تاع ال cagoule اللي وصيتوني عليهم، ها هم زادوا توفروا. هذا راهو cagoule، ها فيه في شانيل، فيه noir في ال noir وفيه noir في ال doré. شوفوا ال noir في ال doré تاعو. هذا راهو cagoule مش كشخه، هذا راهو خمار cagoule، وثاني راح تزيد تدخل منه كمية كبيرة بزاف. كاين في ال doré، كاين noir ton sur ton، وكاين هذا الموديل، وكاين في الشانيل. شوف هذو راهم cagoule. شوفوا هذو اللي قلتو لنا بردو بردو ريصانا جيبي لنا cagoule قطيفه، ها راهو متوفر في المحل. bien sûr اللي ما يعرفش المحل تاعنا، المحل تاعنا راهو في دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر، واللي ما تعرفش ما راه دير ال map يوصلها حتى لهنا. الخمارات تاع الكشخه راهم دخلوا كمية كبيره، يعني دوكا شوية واحد السمانه زيد يدخل كمية بزاف كبيره. شوفوا هاد les modèles، هادو رانا مطلوبين فيهم بزاف، جبت فيهم les couleurs et les modèles. ناكتيفي لكم البنات parce que كاينه سلعه بزاف، يا ربي نعتها لكم. شوف قولوا لي باك راه واضحه، راه يعني راكم تشوفوا فينا bien. ها شوفوا la couleur هذه، قلت لنا خلطينا les couleurs، راني خلطت لكم les couleurs، يعني ماشي غير ال vert. ونزيد ندير لكم live spécial تاع الكشخه. شوف les couleurs يهبلوا هادو. ال blanc تاني راني جبت لكم منه بزاف، يعني اللي جاو ما لقاوش الله غالب سامحونا، واللي عيطوا لي bien sûr وانا في الخارج ما نقدرش نهز عليكم، هذه راهي باينة راني نقضي ماشي répondi. شوفوا ال blanc، راهو ال blanc ب les couleurs. شوفوا هذا blanc في الموف، شفتوا ال blanc في الموف يهبل. هذا ثاني، هذا جاي بيج في الورده روج. تفضلي مدام، مرحبا بك، سلام ورحمة. كاينين مدام، امشي لهيت، انا مدايرين live قدمي لهيت. شوفوا les couleurs. هذا راهو جاي بيج في الورده روج، يعني حاجة تهبل تهبل. كما عودتكم قلت لكم الكشخه حاجة راهي هميه، حاجة راهي classe، يعني ديريها في كل مناسبة، سواء عرس سواء تخرجي بيه سواء. هذا راني جبت لكم منه يزيد يدخل les couleurs كامل تاع الريش، يعني les couleurs اللي حبيتوهم كامل راني جبتهم. راهي دخلت كمية وتزيد تدخلني كمية اخرى. شوف شوفوا هذا ثاني، اللي تحب ديروا العراس، اللي تحب ديروا الخرجه. هيا max de partage البنات، هيا باش ما على بالكم la page راهي sur-signalée. شوف هذا كما فيك الكره، هذا كما البيج وهو noir في الورده روج. شوف نسينا نعطيكم شوي برك باش شوف هذا جاي في ال moutarde، moutarde في ال argenté. تفضلي مدام، هي تفضلي. شوف البنات هذا وين راني نحط في السلعة اسمها. انا toujours نمد لكم سلعه en live، mais هذا وين راني نحط فيها، يعني مازلت سلعه بزاف، يعني ما نقدرش نقول لكم les prix تاعهم، نقدر نغلط puisque هذا وين رانا نحطو فيه. نزيد ندير لكم ان شاء الله live. شوفوا هذا ثاني وراهي يعني راهو حرير، شوف راه يرجف وحده هذا البنات. شوف شوفوا هذا، les couleurs راهم يهبلوا يهبلوا. انا سايم من بعد كي نقعد ندير لكم live spécial تاع الكشخ، parce que راهم يعيطوا لي عليهم بزاف surtout من خارج الولاية. هذا جاي قطيفة طول، هيا عطيني les coupons، هاتي لي les capes قبل. شوفوا هذا ثاني، هذا راهو جاي قطيفة طول. هيا max de partage. نزيد نعطيكم les pochettes هادو العرايس اللي راهم intéressés. شوف هادو راهو اخر مصادر في les pochettes. شوف راهم السناسل هادو، ها عملاك تشوفوا فيهم راهم يدلاو. شوف راهم les pochettes تاع الهند راهم متوفرين البنات، ها اللي راهي intéressée تتفضل، surtout العرايس ولا اللي عندهم العراس. يعني toujours نقول لكم اللي حابة تقلش روحها ماشي غير كي تعود عروس. هيا نجيبكم les châles البنات، les châles راني خدمت لكم des modèles يهبلوا يهبلوا. bien sûr هادو راكم تلقاوهم غير في امبراطورية سيليا. شوفوا هاد les modèles راه يبان. شوف طابا فيه السمشة ما يبانش بزاف. شوفوا la brillance تاعو، وراني toujours نقول لكم ونعاود لكم راني نخدم لكم بالحرج الحر. ها راكي تعيطي يا حبسي على وجه ربي. شوفوا هذا موديل يهبل يهبل البنات. شوف موديلات جدد هادو، شوفوا كيفاه جايين même على الرقبة، راهم محلولين على الرقبة. شوفوا كيفاه يجي même سما ما يطيحش. شوفوا هذا، شوف هذا عجبني. واللي راهي تعيط عايشك ماذا بي كي نخلصوا حبيبتي عيطوا لي خير، راني répondre فوق ما نقدر à part في الليل. استغفر الله. شوفوا هذا الموديل، شوفوا الشوشه تاعو، الشوشه تاعو راهي حرير يهبل يهبل. oui الله يبارك والله مدام تفضلي. سامحونا باك شوية غاشي تحبس انا واحد يكوبيو لي استنى عايشك. شوف هذا موديلي، شفتوا les modèles. شوفوا موديلات يهبلوا البنات. ها وفرزوا من هنا. شوف شفتوا كيفاه باهيين، même كي تحطيه حاجة classe، حتى وماشي في عرس، حتى وبرا، حتى تعودي لابسه غير عباية وما كانش البرد بزاف، راهو ب les strass noir في ال noir، بالكش راهو ما يبانش. شوف والله خيرت لكم les modèles كامل في كلش من قلبي كما عودتكم. شوفي انا نخلص ال live على وجه ربي، déjà راهو بدا يحضر ال live. هيا طلعوا معنا البنات، نزيد لكم les coupons دوك. شوفوا les coupons، les coupons راهم يعني des coupons ما داروش وما يدوروش البنات هادو، parce que موديلات هايلين هايلين هايلين. شوف شوف والله العظيم. شوف شوفوا دوك les coupons. بس مازال حابس. قولوا لي باك راهو حابس ولا راهو يمشي متزوزه يا والله باش تحبس لنا ال live. هذيك شغل بلوكيها. اي تخليش تبلوكا ما تخرج. بالذمه هاد العبد، هذه الانسانة اللي راهي تعيط راهي بالذمه. هيا max de partage البنات، هاكم شفتوا كيف راهم شيطينا على ال live. سجيدة قلت لكم يمشي. او يمشي، هيا OK. حتى قلت لهم يرجع ربي. صح. كي يصوني يحبس. تقدريش ديري. ما نقدرش من هكذا نخرج، لازم ال live باش نبلوكيه. شوفوا هذا. شوفوا هذاك الموديل، شوفوا هذيك ال couleur. او واضح.